Les urgences, bonjour. شوية إنسانية، الله يرحم الله والديك دكتور، الله يرحم الله. ال malade تاعي. انا نقول لك ال malade تاعي. قلت لك ال malade انا كنت نشوف فيه تاعي. تسوي كل خير والله. من القلب هذه. لا في حقها دوك نحيتها من الجنان. حاب نقول لك القانون العالمي تاع frites omelette شنو يقول؟ يقول لك انه الفريت مع الاومليت ما يلقوش يتخالطوا. كي ما يتخلطوش كيسموها؟ عقدة. بما عيني تلقاك وانت لا خبر لا خبر، حلف نبقى موراك حتى للقبر للقبر. نعم. هشام infirmier. ما عندنا حتى infirmier اسمه هشام هنا. يا ما عنديش منك 10، عندي غير انتيا. تعيط شي اسم المرضى هنا. مرحبا. ولا شطحتهم ولا ما يسمونيش تماني. يا انتيا. مالك مشنفة تضحكي شوية. انتوما ما تحبوش تخدموا بلا مشاكل ولا كيفاه؟ بص انا تماني ال boss. نقول لك فيستا حره جو كونجونس. جو كونجون مليحة. في ال secteur حنا هما الصح تاع الصح، ça va. ما عندك ما دخلك بيناتنا. ولا كتب ربي ان شاء الله وين تفوت هذا الحصة بعد.